ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخت خديجة مرزاق، تقول: ما مصير الناس الفائزين في القرعة الأمريكية لسنة 2025؟ هل لا زالت أمامهم فرصة للهجرة أم ألغي اللوتري؟ إذن للإجابة عن سؤالك الأخت خديجة مرزاق، اللوتري الأمريكي لم يلغى نهائيا، بل هو متوقف إلى إشعار آخر. وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن هذه النقطة التي تفضلت بها في سؤالك. القرعة الأمريكية هي متوقفة فقط مؤقتا، ريثما ينظر إلى الإجراءات المهمة التي سوف يشتغل عليها من طرف وزارة الخارجية الأمريكية بالتنسيق مع شؤون الهجرة بأمريكا، هذا للتأكيد. أما عن مصير القرعة الأمريكية لسنة 2025 فقد انتهت كل إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2025، ومصير الناس الفائزين بها منهم من قد تحصل على التأشيرة، ومنهم لم يحصل على التأشيرة، ومنهم من قد انتقل إلى إجراء إداري. أما في حالة أنه قصدك الناس الذين هم قد قدموا على القرعة الأمريكية لسنة 2026 وهم فائزون بها، فإجراءات هذه القرعة أي DV26 لا زالت متوقفة إلى إشعار آخر، متوقفة مؤقتا. هذا للتأكيد ولتصحيح مفاهيم مهمة لديك الأخت خديجة. إذن مصير الناس الفائزين في القرعة الأمريكية لسنة 2025 قد انتهت سابقا، وانتهت أكيد في شهر 10 من سنة 2025. أما القرعة الأمريكية لسنة 2026 فإجراءاتها متوقفة إلى إشعار آخر، وسبق لي كذلك أكدت هذا عبر القناة. إذن في حالة أنه لديك تساؤل آخر بشكل آخر وتقصدين الفائزين في اللوتري الأمريكي لسنة 2026، فقد أجبتك على هذا التساؤل أكيد في هذا البرنامج الأخت الكريمة. هناك توقف مؤقت. أما عن القرعة الأمريكية لسنة 2027 التقديم عليها فممكن في الأسابيع المقبلة أو في الأشهر المقبلة القريبة، وسبق لنا كذلك أكدنا على هذا. اللوتري الأمريكي لم يلغى نهائيا، بل هو متوقف إلى أجل غير مسمى، هذا للتأكيد. متمني لك التوفيق ومرحبا بك الأخت خديجة مرزاق. أنتقل للأخت لمياء، تقول: السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. بالنسبة للم شمل الأخ لأخيه، كم تتطلب المدة الزمنية؟ وشكرا جزيلا، متتبعة من المغرب. مرحبا بك الأخت لمياء. إذن بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفك، لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية فئة F4 تأخذ وقتا طويلا، قد تصل المدة ممكن أنها تصل إلى 14 سنة، ممكن فوق هذا على حسب الظروف التي يمر بها الملف لدى مصالح الهجرة. بالنسبة لهذه الفئة، فئة لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء قمنا بالتقديم طلب معاملة للأخت أو للأخ، في كلتا الحالتان أكيد المدة المنتظرة أو المدة الزمنية التي ممكن أن ينتظرها الشخص المراد لم شمله إلى أمريكا سواء الأخ أو الأخت قد تصل من 14 سنة كأقصى حد، وممكن أن المدة قد تطول فوق 14 سنة، وسبق لنا أن وضحنا هذا عبر القناة. متمنيا لك الأخت لمياء مسار موفق
وبالتوفيق. تقول الأخت روسيا، تقول: أستاذ، أنتم تقولون أن لم شمل فتح وأزيل عنه الحظر، وهذا ليس صحيح. أنا تونسية وسألت ولم أتحصل إلى أيتها معلومة تفيدني، وذهبت حتى إلى السفارة الأمريكية بتونس ولم أتحصل إلى أيها معلومة تقول أن الحظر قد ألغي. أرجو منك أن تساعدني وشكرا. أنا ملفي مقدم منذ سنين وأكثر. إذا لازم أن توضحي لنا الأخت روسيا الفئة التي أنتم مقدمون عليها للم الشمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، والولاية التي تم فيها التقديم، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نجيبكم في البرنامج المقبل. وسوف أصحح لديك المفاهيم. أنا لم أقل أن لم الشمل قد فتح أو أزيل عنه الحظر، فقط أكدت ووضحت بأن مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية تشتغل على استقبال طلب معاملات لم الشمل بأمريكا، ليس هناك من مشكل. نقطة كذلك مهمة بالنسبة للحظر، لا زال مستمرا ساري المفعول، وأكدت ووضحت بأن السفارات والقنصليات الأمريكية تستقبل أكيد الأشخاص الذين هم معنيون بالمواعيد والمقابلات، والمدرجة مقابلاتهم في التاريخ المحدد لهم. فقط الإجراءات تتم التي تخص هؤلاء، ولكن التأشيرات تظل معلقة. التأشيرات لن تمنح لهم إلى أن ينظر ما بعد يعني مقابلتهم، هل ممكن أو يحق لهم منحهم التأشيرة بنعم أو لا. هذا سبق لي أن وضحته أكيد في برامج عبر القناة، وللأسف لمست من التساؤل المطروح من طرفك أنه لم تفهمي النقاط التي أشرت لها في البرامج السابقة عبر القناة، سواء عن الحظر الذي لا زال مستمرا، وأنا لم أقول بأنه قد أزيل الحظر، هذا أكدته. كذلك أكدت بأن القرار العائد لترامب لا زال مستمرا وساري المفعول، وأكدنا بأن تأشيرات الهجرة هي معلقة إلى إشعار آخر، هذا أكدناه. إذن وأكد من جديد الأخت روسيا، بالنسبة لمصالح الهجرة أكيد تستقبل الملفات المقدم لها والمتعلقة بلم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية للهجرة. بالنسبة للسفارات والقنصلية الأمريكية تستقبل المواعيد والمقابلات المتعلقة بالمدرجة مقابلتهم بتاريخها، فقط يتمموا الإجراءات، ولكن التأشيرات تظل معلقة. وأكدنا بأن الحظر وكذلك قرار ترامب لا زال ساري المفعول، وليس هناك من مستجدات جديدة. هذا للتأكيد ولتصحيح المفاهيم. الأخت روسيا، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. ولا بأس الأخت روسيا أن توضحي لنا، هل كلفتم محامي للسهر على الملف المتعلق بكم بالولايات المتحدة؟ بالنسبة للتقديم، متى تم التقديم على طلب لم شملكم؟ وكذلك أريد توضيح منكم، هل أنتم المعنيون بتقديم طلبكم بالولايات المتحدة من طرف الأخ أو الأخت، أو مثلا ممكن أنه مقدم لكم عن طريق الوالدين للم شملكم إلى الولايات المتحدة؟ ممكن أن توضحوا لنا هذا، وإن شاء الله سوف نجيبكم في البرنامج المقبل. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت باهية بوشاكور، تقول: هل يمكنني الهجرة عن طريق باي تري إلى أمريكا، وكيف لي القيام بذلك؟ هل هناك موقع، وهل يمكن أن تدلني عليه؟ لأنني تحصلت على اللوتري في 2020 ولم نتمكن من السفر بسبب غلق السفارات، لذا أريد الهجرة بطرق أخرى. ممكن أن تدلني على المواقع الرسمية لذلك؟ إذا الأخت باهية بوشاكور، سبق لي أنني أجبتك عن سؤالك، ولكن أعدك بأنني سوف أقوم بتنزيل برنامج أسلط فيه الضوء عن فيزا عمل، أو كيفية التقديم على فيزا عمل لأجل الدخول بها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد ممكن من بعد أن المعني بهذه التأشيرة
عند دخوله إلى أمريكا يتحصل على الجرين كارد إقامة دائمة. هذا سوف أقوم بتنزيله عبر برامج في القناة أو برنامج في القناة، وأتمنى أن تكوني في الموعد، وسوف نوضح لكم المواقع الرسمية التي ممكن التقديم فيها على هذه التأشيرة. وإن شاء الله نتمنى لك التوفيق. الأخت بهية بوشاكور، أدعوك للعودة إلى البرامج السابقة عبر القناة، برنامج أسئلة وأجوبة. قد تجدي بأنني أجبتك عن سؤالك السابق، وأكيد السؤال السابق هو مشابه للسؤال الذي قد طرحته من جديد الأخت بهية بوشاكور. إذن الأخت بوشاكور، ممكن أنك تقدمي على هذا النوع من تأشيرات عمل لأجل الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. فقط لازم أن نجد معك شهادة تثبت المؤهلات وكذلك الخبرة، وإن شاء الله هذا كله سوف نوضحه لكم في برنامج عبر القناة نسلط فيه الضوء على فيزا عمل ABA3. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى أخت تقول: أسهل طريقة للسفر لأمريكا غير الهجرة. إذا بالنسبة للطرق السهلة، سبق لنا أن وضحنا بأن الطريق السهل هو أن نقدم على اللوتري الأمريكية أو القرعة الأمريكية. وأكيد بالنسبة للتقديم على القرعة الأمريكية لازم أننا نجد الشخص الذي يريد أن يقدم عليها تتوفر فيه المؤهلات المطلوبة أو الشروط المطلوبة، فإن توفرت ممكن أن يقدم، ولكن لازم أن نضع في الحسبان القرعة الأمريكية تظل ضربة حظ، ممكن الفوز بها ممكن لا، ورغم الفوز هناك إجراءات تأتي ما بعد الفوز. أكيد ننتظر هل سوف نصل إلى نقطة الفصل والحسم للحصول على موعد المقابلة بنعم أو لا. وهناك من يقدم على القرعة الأمريكية وممكن أنه لن يفوز بها، هذا للتأكيد. فالقرعة الأمريكية تظل ضربة حظ، وهناك تأشيرات أخرى كتأشيرات عمل، وهناك تأشيرات استثمار. هذه التأشيرات ليست بالسهلة والهينة للتقديم عليها، ولازم أن نجد الشخص الذي يريد التقديم على تأشيرة أعمال أو استثمار تتوفر فيه جميع المؤهلات والشروط المطلوبة إذا أراد الحصول عليها بنجاح بدون مشكلة، وهذا للتأكيد. ننتقل للأخت نزهة كابوري، تقول: السلام عليكم أستاذ، زوجي دفع لنا لم شمل في شهر 10 2022، 3 سنوات و6 أشهر، حامل جرين كارد، الجنسية مغربية. لحد الآن لم نتوصل بشيء، الملف لا زال عند USS، لم نتوصل بالموافقة المبدئية. أريد أن أسألك على إجراء اسمه جونغريز مان. شكرا. إذا الأخت نزهة كابوري، لازم أن توضحي النقطة الأخيرة من سؤالك أكثر وأكثر لأنني لم أفهمها، هذا للتأكيد. وبالمختصر المفيد الأخت نزهة كابوري، على حسب النقاط التي تفضلت بها في سؤالك، الزوج هو لديه الجرين كارد، قدم لك منذ سنة 2022، ولا زلتم لم تتوصلوا بالموافقة المبدئية. إذن هناك مشكل في الملف المتعلق بكم، ولازم عليكم أن تشتغلوا وتبادروا على إجراء استباقي لكي تعرفوا مكان من الخطأ. إذن نزهة كابوري، في حالة أن الزوج قدم الملف لوحده بدون الاستعانة بمحامي، فأنصح في هذه الحالة أن تقوموا بتوكيل محامي لإتمام إجراءات التي تخص طلبكم لدى مصلحة الهجرة، أي في المرحلة المبدئية. وأكيد سوف يتمم الإجراءات الأخيرة لكي تتم إجراءاتكم في أحسن الظروف والأحوال، لأنه معاملة لم شملكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية قد تأخرت. والدليل هو أنه بالنسبة عندما نقدم على طلب لم شمل عائلي بالولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على لم شمل الأزواج، قد تصل المدة إن طالت لدى مصلحة الهجرة والمواطنة USS المرحلة المبدئية، إن طالت قد تصل إلى سنة، ممكن أقل، هذا للتأكيد. أنتم كما تفضلتم المدة 3 سنوات و6 أشهر، ولا زلتم لم تتوصلوا
بالموافقة المبدئية من طرف مركز الهجرة والمواطنة USA. إذن هناك أشياء غير مفهومة وغير متضحة مشكوك فيها في الملف الذي يخصكم الأخت نزهة كبوري، لأنه الإجراءات قد تأخرت، ووضحت لك بأنه المرحلة المبدئية إن طالت المدة للتوصل بالموافقة أو الرفض، إن طالت المدة قد تصل إلى سنة، ممكن فوق بقليل أو أقل بقليل، هذا للتأكيد. ولكن ملفكم قد تأخر، وننصح لكي تشتغلوا وتسارعوا لأجل تكليف محامي لإتمام إجراءات المتعلقة بملفكم، وإن شاء الله أموركم سوف تمر مرور الكرام بدون عرقلة بدون مشكل. إذا الأخت نزهة كبوري، ممكن أن توضحي لي من جديد بالنسبة للولاية التي تم فيها التقديم اسم الولاية، وضع الزوج من حيث العمل والدخل، هذا لازم توضيحه، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نجيبكم في البرنامج المقبل. ولا تنسي أن توضحي لي كيفية الكيفية التي دخل بها الزوج إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هل دخل عن طريق تأشيرة أعمال أو تأشيرة قرعة أمريكية أم ماذا؟ هذا لازم توضحه. ولا تنسي أن توضحي لي الإجراء الذي سميته في النقطة الأخيرة من سؤالك، وإن شاء الله نتمنى لك التوفيق نزهة كبوري، ولا داعي للقلق، متمنيا لك التوفيق. أنتقل إلى أخت تقول: شكرا أخي العزيز جلال على الرد على سؤالي، ربي يحفظك ويسعدك، كلامك يطيب الخاطر ويخلي الواحد يعيد النظر في الأمور ولا يقلق. نعم الأخت الكريمة، نتفائل دائما خيرا ونستبشر خيرا في القادم، لأنه كلما أكيد أحبطنا أنفسنا ونحن مقدمون مثلا على أيها شيء في هذه الحياة، سواء مقدمون على الهجرة أو مقدمون على عمل وإلى غير ذلك، وننتظر، فلازم أن ننتظر، والانتظار هو سيد الموقف في كل الظروف والأحوال. متمنيا لكم التوفيق، وفي حالة أنه لديك تساؤل آخر فمرحبا بك، وتشكري على التعليق المحترم من طرفك، متمنيا لك مسار موفق في حياتك. انتقل للأخ ياسر. على حسب ما استنتجت من التساؤل المطروح من طرفه، هو عن الاستفادة من الفيديوهات أو البرامج التي سبق لي أنني قمت بتنزيلها عبر القناة. يقول بأنه لم يستفيد، ووجد بأنه الفيديوهات يعني لا تقدم المحتوى المطلوب. أجيب الأخ ياسر: هذه وجهة نظرك، أما إذا أردت أن تعود وأكيد تعيد النظر في الفيديوهات بدون أنك تقوم بالاطلاع على الفيديو وتنتقل إلى فيديو آخر، فاعلم بأن الانتقال من فيديو إلى فيديو آخر بدون أنك تنظر إلى الفيديو بالكامل أو البرنامج بالكامل فأكيد لن تستفيد. هذا للتأكيد. لازم عليك أن تعود إلى برامج أسئلة وأجوبة. سوف تجد بأنني قد أجيب يعني إخوة وأخوات متابعين للقناة، أجيب على لم شمل عائلي، أجيب على الهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هذا أكيد سوف تستفيد منه. وهناك سؤال ممكن أنه قد يخصك أنت، هذا السؤال تريد الإجابة عليه في القناة، أكيد سوف تجد الإجابة عليه في القناة، ولازم أن تنظر إلى البرنامج أو الفيديو وتقوم بالاطلاع عليه كاملا بدون أنك تنتقل إلى فيديو آخر، أكيد سوف تستفيد أكثر وأكثر، وهذا بشهادة الإخوة والأخوات المتابعين القدماء للقناة. وأدعوك أخي ياسر أنك تعود إلى برامج عبر القناة، وسوف تجد بأن كلامي هو مؤكد بشهادة الإخوة والأخوات المتابعين للقناة، وأحترم أكيد وجهة نظرك، متمني لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى أخت تقول: شكرا لك أخي جلال، الله يسعدك، أشكرك على التعليق المحترم من طرفك، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظن الجميع، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة
أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي يصل البرنامج أو الفيديو إلى نطاق واسع وتعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.